احنا عاوتاني تغلفنا، هذا الجو مرضنا والله. يا ربي تسمح ليا والله العظيم. لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نبكيو ونعاود ونشكي. وين وحق الله تكرفسنا امتى؟ نهار الاثنين، نهار الاثنين تكرفسنا الصراحة. مازال اليوم الخميس شوية، والبارح ما نعاودش لكم. اللي غسل شي شراجم الظلمة. والله العظيم زعما صراحة دار فيها خير عمر، تيقول يا السكا راه غادي هادو راه بوحدي راه في الزنقة، راه غادي تبشتا السكا. دخلي جلسي والله العظيم تا خرجت السطوله باغا بشخ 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 بشخ، في الاخر خليتهم. وفعلا والله غنحط واحد البراوات هنايا ونمشي نتقف ليا شوية، نمشي ليكول، نمشي نتقف ليا شوية. واحد الراجل جاي، الراجل دايما نتلاقى معاه. نلوح البراوات في هاد التويشيه هادي، ها هي صافي غادي نمشي. واحد الراجل دايما نتلاقى معاه مسكين. ايوا هذا الله، هذا الله. ها خوات اللي كيطلبوني. شحال ديما كاين اللي كتعرفي تصاوبي الحلوة، كاين ما كيعرفش يصاوب الحلوة. ويلي البنات انا علاش الشيطان حضروا لي؟ ما الحلوة راه ساهله، ما يغركش دوك، ما يغركمش دوك اللي كي يبداو يحطوا داكشي كثير وغالي. حلوة ساهله والله. باش ما نبقاش نزعزع معاكم، الا لقيت الفرصة حتى انا بلا ما نبقى نطول عليكم حتى نرجعو نفهمكم الطريقة ونوريكم. كاينين شي حوايج، شي مقادير بسيطة وديري بها حلوة. ما تسمعوش بريستيج، يعني راه ما عطاش شنو كاين، راه غير الشكلاط. واللي ما عندوش اللوز كيدير الكاوكاو وهكذا، واللي ما عندوش ال feuilletine، داك ال feuilletine اللي كيتباع راه ساهل في التحضير ديالو. اللي ما عندوش مثلا ولا ما لقاش ولا قال راه غالي، راه ما غالي والو، بلاصتو ديروا على الباستا ديال درهم والله. شريو شي على حسب شحال غديروا في العيلة، على حسب شحال غديروا من كيلو، شريو غير باستا ديال الدرهم، راه بحال درتي احسن من ال feuilletine. عرفتي ديك الباستا اللي كتكون فيها لداخل ال vanille مخيرة والبيمول عادي داكشي. المهم الحلوة هي غنبقى واقفة شوية هنا. الحلوة ديال الجمال الجميل هذيك ديالتنا حنا المغاربة، ديال بالخصوص الناس ديال فاس ومكناس. ايه اما داكشي ديال البريستيج هذوك اللي بليمون وكلشي ما عندها حتى علاقة بينا. باش نجيكم من الاخر، حنا عندنا كاوكاو الكوك، اللوز والكوك وهكذا. اما داكشي ديال البريستيج غير الشكلاط، كنقول لكم كنعاودها، الشكلاط كاوكاو اللوز، اللي ما عندهاش اللوز ديال كاوكاو داكشي ساهل. ودابا كيديروا داك كما قلت لكم ال feuilletine، ديروا بلاصتو الباستا اولا ديروا هرسوا داك التحت، هرسوا البيمو ولا داك الهنريس، هرسوه ديروه من التحت ساهل. غتخلطوه، كل اللي كيخلطوه مع العسل، كاين اللي كيخلطوه مع الكريم، هذا ديال اسميت هذاك crème caramel، كاين اللي كيخلطوه مع غير الزبدة، كل واحد داكشي ساهل ماشي شي حاجة. وحاجه اخرى هذوك الوريدات اللي كيديروا في الموف وفي ال rose، هذوك راه هذوك صحاب، خذوا غير شوية، راه ماشي غالي غالي غالي، خذوا غير شوية وديروا لا بغيتو كاع تزوقوا. ولا هذاك ديال دوك الورق الذهبي حتى هويا بلاش عليكم، ازواق هذاك الشيء حتى راه كلشي على البنه والله. اللي عنده خيرو يشري هذيك، راه كتباع مول دوك المواد ديال هادو ديال la pâtisserie، هادوك الصحاب اللي كيبيعوا الكاغيط ديال اللي كيبيعوا اللوازم ديال الحلويات، هادوك عندهم كلشي. والمنكهات شريو على 5 دراهم، 5 دراهم، 5 دراهم، داكشي رخيص. ما تشوفوش بحال دابا مثلا شي youtubeurs حتى شي صوره، يعني صوره ديال ديك مع الدخلة وحاطه قوة الحلاوي وقوه، راه غير تصويره وحده وكتبقى تكثر فيها صافي، تيبان لك تيخلعكم داكشي، كتخلعوا منه. هي مزيانه دير باش تطلع المشاهدة، كلشي تيديرها، ولكن ما تخلعوش، راه ساهل داكشي والله، داكشي ساهل. والكوك موجود الكوك تا، ولا ما كنتيش كتعرفي الحلوة، بدا يعيب داكشي قليل، ربعه الكوك، نص ربعه الكوك، داكشي ساهل. داكشي اللي كتشوفوني كندير انا راه درتو في الثمانينات والتسعينات والله، كلشي ساهل. غير تبعوا، كاينين قنوات صغار كيديروا حلويات واعرين، هادشي نيت البريستيج. تتقول لك اقتصادي، داكشي خفيف. الشوكولات كيتباع عند مول الحانوت ب4 ريال الوحده. شريو غير 5 دراهم وشريو 20 دراهم وبداو، باش تبداو. الناس اللي ما كيعرفوش، اللي باقي ما كيعرفوش يديروا الحلوه، ها الشكلاط ديال مول الحانوت هذاك تقضيو به الغرض. ماشي بالشرط انكم تشريو الشكلاط داك الكالا الكبير داك كلها، لا، 10 دراهم على حسب، باش تجربي، باش تعلمي. واللي معلمه بطبيعة الحال الا شريتي باكية ما غاديش ديريها كلها، راه غادي تبقى لك شحال، صافي. وهكذا هكذا داكشي ساهل. اري لي الكعبه، كعبه، شحال من حاجه. دوك الناس ديال فاس هما اللي كيعرفوا داكشي، بحال دابا الكعبة مثلا والفقاس اللي خصك ما خصوش يتعرس، الكعبة ما خصهاش تفرقع. هذاك هي اللي كتكون شوية صعيبه، بشوية بشوية بنادم تيتعلم بلا. فين مشيتي؟ فين؟ شوفي فين مشات. ها هي، هاي خارجه في هاد الشتاوات. ها انت، شوف شوف شوف، هتدخل كلها موسخه. دابا هذا تلقايها مولاتها خدامه وخرجت من الجرده ولا شي حاجه. انت ما شوفك تتسارى شحال كبيرة دايرة بحال شي. شوفوا شوفوا الشتاوات، خيط من السما. هانت شوفوا الضايه باش ما نبقاش نزعزع التليفون. انا لا خارجه، شوف باش السماء والشتوات. هانتوما هاد la résidence يلاه غتبدا résidence دابا، هادي غتكمل في البني، حيت ماشي بزاف باش بداوها، هادي ماشي بزاف، غتكمل في البني وغيشريوها هما. الناس راه شارين، شوفوا كي غادي تكون، الناس راه شارين déjà، ودابا هادو الاغلبية كيشريو وكيكريو. المهم اللي بغات تجي تكون جارتي مرحبا بها، واللي بغى يكون جاري مرحبا به. خويتي الشتاوات، اليوم راه الجمعه، انا جبت معايا كاسكروط، جبت معايا كاسكروط. يا خويتي يا خويتي، يلا حتى ال train، يلا حتى ال train. شوف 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 الشتاوات خيط من السما. انتما التليفون، والله العظيم كنصور لكم بالتليفون. شوف شوفوا الدنيا، ها والله العظيم الشتاوات خيط من السما. عندي واحد الجبده ما نعاودش لكم، غنعطيها سكرتيه. والله العظيم ما شحاتش، تبارك الله. الخميس امتى بلاتي؟ خميس لا الاربع، اوداش من الاربع، اثنين ثلاث الاربع، الخميس الجمعة، والله ما سحات. انا قريت اثنين وكانت تصب بزاف. وهذا راه انتم عاوتاني، وغدا السبت، غدا الواحد عيد ميلاد في Differdange. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفوا الشجر مساكن، شوفوا الدنيا راه خاوية، انتما الدنيا خاوية كتصفر، ولكن عباد الله داخله ديورها، واللي خدام خدام، واللي باقي ما خرجش مسكين باقي ما خرجش. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. حتى نمشي شريت cadeau للبنيته، بنيته عندها شي 6 ans، شريت لها شي تويشيات، داكشي كيبغيو الدراري الصغار. دابا الدراري الصغار ملي كيكون عندهم عيد الميلاد ما تيبغيو لا حوايج لا حتى شي حاجه، هنايا تيبغيو لكم هذاك الشيء ديال. المهم حتى للدار ونوريه لكم، والفيديو غنحطو حتى يدوز عيد الميلاد. اصلا عيد الميلاد غدا، وانا ما غاديش نحطو دابا، وقيله حتى الاثنين ولا. المهم انا غنشوف ونوريكم تويشيات زوينين، موجود داكشي، موجود الخير. مشيت لبيلفال قبال صراحه، ماشي اليوم، هادشي شريتو نهار البارح شريت هادشي، والخميس البارح، واليوم راني تاني دوزت واحد ساعتين ديال القرايه. ولكن غدا العيد الميلاد، ايوا الاثنين ما قارياش، ما قلت ما قارياش، ما عرفتش واش كاين شي عيد، لا الله اعلم ليهم. يا خوتي قولي من حيت هذا، الله اعلم ليهم واش كاين شي عيد. والمهم نهار الاثنين ما نقراش تاني وما نقراش ثلاث فقط، طلعوا الراحة في 2000. ما تحملش نخرج ملي كتكون الشتا، يا ربي تسمح ليا، قتليني ما نخرجش في الشتا، نبغي نشوفها غير من الشرجم. يا ربي وين ما زيدش المدى واحد بحال حال وصافي. هي راه درت الحريره، شوفوا راني كتبت لكم مازال، نقولوا واش حادك ولا ما حادكش، واخا سالا رمضان. وشنو؟ المحمص وداكشي، اللهم نكمل برواقه ان شاء الله. غنديرها غنولي نديرها ان شاء الله باذن الله مرة في السيمانة هكا، ولا مرة في 15 يوم نكمل هذاك العدس والحمص اللي عندي. ما شاريه 2 كيلو، 2 كيلو ما عتلاش هاد ال gaufrier شرا عمر. من بعد ندير les gaufres غادي نور الصراحه، هو اللي كيدير ال gaufres، ولكن حتى انا غنجربهم. جيت لقيتو واخد هادي و déjà واخد لواحد ال frayère، ها هي، حتى من بعد نوريكم، راه كتيصاوب البيتزا فيها. انا هنا جيت وبان لي منين قلت لي وريني، لقيتو كيصاوب بيتزا، قال لي تفاست تاع la pâte، قلت لي ماشي مشكل، حنايا غنوريهم من بعد تتكمل وستيكيها ديال الحوت، ديال اللحم، ديال الدجاج، ديال الكيك، ديال كلشي، ديال les frites، فيها كلشي ما شاء الله، وكل وحده ثمنها. ولكن راه كاينين الرخاص، كاينين الغاليين، عطا الله. المهم داكشي راه غير كاين كاع واقيلا ب60 اورو ولا مع 80 اورو. ما علينا، يلا نتلاقاو من بعد ان شاء الله. انا غنصاصت شعري بزيت الخروع ها هو، وغندير ال gommage لوجهي، وغندير واحد ال bain de pieds ان شاء الله، باش راك عارفين واحد الجو ما نعاودش ليكم وغنمشي نيس. صافي، هذا هو ال bain de pieds غنديرو ان شاء الله. صافي، وغادي نتحمحم ليا ان شاء الله باذن الله. غنخلي شعري، غادي نخلي هذا زيت الخروع غنخلي واحد 3 heures هكا، 3 ساعات تقريبا ولا ساعتين ونص. صافي، غندخل نتحمحم. هادشي اللي كاين. بالنسبة مسكين عندها امتحانات. بالنسبة حنا في نفس الوقت راني كنخوي المخاد، خويتهم صراحه، خويتهم، ما عنديش فين غادي نشمش ولا شي حاجه، خويتهم وصبنهم ديال بيت النعاس، وشوفوا الحالة راه باقا هي هي. donc ما عندي كندير، غنتسنى عاوتاني هاد la semaine. صافي، الجو راه حالته. المهم ان شاء الله الشهر الجاي ضروري غتقاد الدنيا وندير معكم واحد مخرجات. هادشي اللي كاين، ونوريكم نيت نفس الشيء. غادي نوريكم البنات اللي كيسولوني في الخاص على ادم، سولتوني بزاف بزاف بزاف. غادي ان شاء الله نقول لكم فين كيكونوا les rencontres، فين كيكونوا les formations، واش كتخلصوا على les formations ولا لا. ان شاء الله كلشي غندير لكم في فيديو، غادي نكتب الاسئلة وغادي نجاوبكم. هنا صراحة عييت عييت، غندير هادشي وغادي ندخل نتحمحم. ان شاء الله غادي نرتاح ليا. اليوم راه السبت، غنرتاح ليا السبت والحد والاثنين والثلاث والاربع. ما غنمشي فين، الا تقديت او الا خرجت غنمشي مع عمر واحد يتكسى. صافي، وغادي نرتاح ليا. تهلا ليا في راسكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.